وش حجتكم بعد اليوم من عدم الإتقان؟ علموني. اللي يتأخر منكم لسبب غير جذري ما يستدعي، إذا جذري نوقف معاه، الدولة توقف معاه، والدولة عندها أجهزة كيف تساعدك وتقومك من عثرتك. لكن إذا أسباب تتعلق بسوء تنظيم وسوء إحمال، ترى في أجهزة معينة في الدولة. أنا سأحرص شخصيا على أنك تتابعك، لأنك قاعد تعطل مصالح المواطنين، وهذا غير مقبول. هذا سقراط من إذاعة 8، وأنا عمر الجريسي أستضيف قادة التحول وأحاورهم حول رحلتهم في تحقيق أهداف رؤية السعودية 2030. ضيف حلقتنا اليوم مختلف، إحنا لأول مرة نكسب ضيف أمير منطقة ورئيس هيئة لتطوير المنطقة. ضيفنا هو الأمير تركي بن طلال بن عبد العزيز، أمير منطقة عسير ورئيس هيئة تطوير المنطقة. حديثنا كان مركز على دوره كرئيس لهيئة التطوير وليس عن الأمارة، مع أننا في البداية عرفنا الفرق ما بين الاثنين وكذلك الأمانة، وإيش علاقة هذه الأجزاء الثلاثة مع بعض في إدارة المدينة. وبعد ذلك تعمقنا في محورنا الأساسي في هذه الحلقة اللي هو حكاية استراتيجية عسير كنموذج لأول استراتيجية منطقة سيتبعها من المتوقع استراتيجية لبقية مناطق المملكة. كيف بنيت هذه الاستراتيجية؟ مين شارك في بنائها؟ بعد ما يتم الموافقة عليها كيف تمر في مركز الحكومة ويتم يعني إجراء ربط بينها وبين بقية استراتيجيات المناطق والقطاعات واستراتيجية المملكة الرئيسية اللي هي رؤية السعودية 2030. ثم بعد ذلك دخلنا في محاور الاستراتيجية، محور الاقتصاد، محور الإنسان، ومحور الأرض. ثم نزلنا إلى الممكنات مثل المطار، هل في مطار جديد ولا لا، هل موضوع تحلية المياه، مشاكل النقل ومشاريع متعثرة وغيرها. وبعد ذلك ختمنا بمجموعة من أهم حكاية وقصص المواطنين، سواء اللي يستهدفون السياحة أو اللي يستهدفون الاستثمار في المنطقة، مشكلة الأسعار المرتفعة، متى ممكن تجد في عسير غرفة أو وحدة فندقية أو سكنية بسعر معقول وبجودة عالية. احنا أخذنا تاريخ محدد لهذا السؤال، إن شاء الله أننا نقدر ندرك ويتحقق هذا التاريخ. أترككم مع الحوار. حياك الله أبو عبد العزيز، شرفتنا ونورتنا. الله يخليك أبو عبد العزيز. حنا جيلنا متعود يسمع من جيل الآباء أنه كلهم أوائل، كل الآباء ما شاء الله أوائل. ما ندري من الصادق من اللي كان يقولها مجرد تحفيز لأبنائه، بس اللي يظهر لي أنك فعلا كنت من الأوائل. إيش قصة تميزك الدراسي في الثانوية وما بعدها؟ طبعا هذا غششني عبد العزيز، الأمير عبد العزيز الله يحفظه، هو اللي غششني المعلومات هذه. فإيش قصة تميزك الدراسي؟ إيش البيئة اللي حفزتك أنك تتميز في الدراسة؟ والله طول العمر أول شيء سيرة الملك عبد العزيز، سيرته يعني بحد ذاتها هي بحد ذاتها حافز لنا كلنا، لك أنت لوالدك بسمعته وسيرته الطيبة. يعني يكفي إنه عندك أيقونة زي عبد العزيز أن تطلع فيك أحلى ما فيك. هذا أنا في نظري هذا هو الحافز الأساسي. والبيت أكيد ودوره يعني في يعني البيت كله أصلا متأثر بعبد العزيز. يعني الوالد الله يرحمه كان المحرك له هو سيرة أبوه، وانتقلت هالإحساس هذا لنا. وفي الثانوية أعتقد أنك كنت من أوائل المملكة أو من أوائل الدفعة. الأول على المملكة. الأول على المملكة. أي نعم. كيف كان تلقي والديك للخبر هذا؟ أول شيء كيف تلقيته أنا يعني حقيقة كانت نقلة في حياتي. صار في شيء في حياتي في بداية الثانوي يعني معين، شيء شخصي. هالشيء الشخصي هذا غير من حياتي كلها، وبدأت أكتشف نفسي من جديد. فكانت انطلاقة لا شك. الوالد والوالدة كان لهم دور كبير في هذا الأمر. مثل ما قلت لك المحرك الأساسي هي سيرة الملك عبد العزيز، وهذا هو. وأنت اليوم سمو الأمير تشرفنا بظهورك لأول يعني مرة كأمير منطقة في بودكاست سقراط اللي نتشرف فيك ونسعد فيك. بنتحدث اليوم عن
استراتيجية عسير، أول الاستراتيجيات المناطقية، هذا محورنا الأساسي. واللي يظهر أنك ما أنت بجديد على عسير، في فترة سابقة من دراستك عشت في عسير مجموعة أشهر. حدثنا وش اللي وداك عسير ذيك الفترة، وإيش اللي صار في هذه التجربة؟ يا طويل العمر، لما خلصت في مسيرة دراستي، لما خلصت الجامعة ودخلت كلية سانترست وخرجت، الله يرحمه الأمير سلطان أمر أنه أتعين في منطقة حدودية لمدة 4 سنوات. وكان أحد الأمور عشان ورحت للمنطقة الشمالية الغربية فترة بدل عدة أماكن يعني، ودخلت مدرسة المشاة كمتطلب كجزء من التوجيه اللي أمر فيه سمو وزير الدفاع الله يرحمه. وقعدت فيها 9 شهور مدرسة المشاة، كنت مركز دراستي فيها، كنت أحاول إني يعني أجتهد بأقصى ما أستطيع فيها، وكنت ناوي إني يعني أحصل على المراكز متقدمة. لكن في شخصين حقيقة هم اللي تولوا السبق، الأول والثنين ألوية الآن. واحد اسمه اللواء خالد السرحاني، يعني الآن هو مساعد قائد كلية الملك فهد الأمنية اليوم من خيرة الضباط يعني. والثاني هو مقرب بن ختلة، قائد كلية الملك خالد العسكرية. والثالث يعني حصلت على الطالب المثالي في ذيك الدورة، لكن بصراحة يعني كانوا من خيرة الضباط. وشوف الحين واحد مساعد قائد كلية الملك فهد، والثاني الآن قائد كلية الملك خالد العسكرية، من خيرة الرجال. والثالث اليوم هو أمير منطقة عسير. فهذه دفعة يعني واضح أنها دفعة مميزة اللي خرجت كل هالقيادات. وهذا مدخل جيد سمو الأمير لموضوع حكاية جهاز. احنا اليوم أول ضيف نكسبه كأمير منطقة، فيمكن نحتاج أن نعرف الناس على إيش الفرق ما بين أمير المنطقة، رئيس الهيئة العليا لتطوير المنطقة، في أمانة المنطقة. فلو ببساطة نلخص الفرق بين الثلاث أجهزة هذه وعلاقتهم ببعض، ومنها بعدين ندخل على موضوع استراتيجية عسير. سؤال عظيم. أمارة المنطقة هي جهاز يتبع وزارة الداخلية كجزء من حرص الدولة على إدارة الحكم المحلي. لأمير المنطقة صلاحيات معينة وله مهمة معينة، تتبع له الأجهزة الأمنية، ويتبع له تنفيذ الأحكام القضائية، ويتبع له إدارة المحافظات، ويتبع له التنسيق بين الأجهزة المختلفة. بينما هيئة التطوير، وهي هيئة تطوير المنطقة وليس هيئة عليا، هيئة تطوير المنطقة هي اللي دورها تنسق بين كافة الجهات سواء اللي خارج المنطقة أو داخلها لتحقيق التنمية المفترضة في هذه المنطقة. أمانة المنطقة هي الجسم اللي يشرف على كافة بلديات المنطقة ويتبع وزارة البلديات، لكن هو عضو أساسي في فريق التطوير في المنطقة. وإحنا يعني سمعنا مع قرار تعيينك نائب أمير المنطقة تأسيس الهيئة لأول مرة في فبراير 2018. طيب قبلها كيف كانت الأجهزة المختلفة تنسق لخدمة المنطقة؟ في شيء اسمه مجلس المنطقة تحت الأمارة، هو جسم تنسيقي مثل ما قلت لك، جزء من أجسام الأمارة، بس صلاحياته محدودة. ما في الصلاحيات، ما في التنسيق اللي الملزم أو التنفيذي. يعني تقدر تقول دور استرشادي تنسيقي أكثر منه تنفيذي. بينما هي التطوير عسير لا، موضوع مختلف تماما يعني. وش الصلاحيات اللي عند الهيئة ما كانت موجودة عند المجلس على سبيل المثال؟ في 20 صلاحية ضمن أمر سامي محدد صدر لتعزيز الصلاحيات، التنسيق من كافة الجهات، ما يصير في أي شيء في المنطقة إلا بإحاطة هيئة التطوير، الأراضي اللي تحسها الهيئة أنها مناسبة أنها تأخذها عشان تطور المنطقة، تنظم المخطط الإقليمي مثلا الريجنال بلانينج
كان هذا أمر منوط بالبلديات، أصبح هيئة التطوير هي التي تقود المخطط الإقليمي الاسترشادي للمناطق وأشياء كثيرة من هذا النوع يعني. واليوم المسؤول مثلا عن فرع وزارة الصحة في المنطقة أو فرع وزارة النقل في المنطقة، هذا عادة مرجعيته للوزارة ولا مرجعيته للهيئة ولا الأمارة؟ مين مرجع القطاعات الخدمية هذه؟ تمام. هو طامرك لو سمحت لي عشان أجاوب على هذا السؤال أوضح لك، يمكن حتسأل بعدين عن الاستراتيجية وكيف صحيح. بدأت. فإذا خلينا أجل نقطتي في التعمق في هذا الموضوع اللي ما تسألني، ولكن سؤالك هذا تحديدا في شيء عملناه في المنطقة اسمه التنسيق الأفقي. حتمية التنسيق الأفقي بما لا يتعارض مع التنسيق العمودي. يعني مثلا الصحة هو يتبع وزارة الصحة في كل أمور تختص بالشؤون الصحية، سواء كان المراكز الرعاية الأولية أو المستشفيات أو المدينة الطبية. بس احنا نبيك انت كمان تنسق افقيا مع الباقين في اشغالهم يحتاجونك، فمو بلازم ترجع بالتنسيق العمودي في كل شيء. فانا علاقتي بالوزراء علاقه ممتازه بناء على توجيه القياده انه لابد نقوي علاقتنا بالوزراء عشان تكون حكومه فاعله، وصار في تفاهم مع القياده انه هذا المسؤول اللي تحت اللي هو مسؤولك لازم تعطيه صلاحيات عشان ينسق افقيا ولا ما حنقدر نشتغل. وهذا حقيقة بدأ يأتي أكله وحققت وانعكس على نتائج الفروع في عسير. أصبح كثير من الفروع الوزارات في عسير الآن ترتيبها الأول على مستوى المملكة نتيجة هذا الأمر. عظيم. وهذا مدخل جيد لمحورنا الأساسي اليوم اللي هو محور حكاية تحول. نبغى نفهم حكاية تحول عسير من واقعها اليوم إلى ما تتطلع إليه في استراتيجيتها. بس قبلها أبو عبد العزيز ودنا نسمع عن مفهوم استراتيجيات المناطق. هذه أول مرة، هذه أول استراتيجية لمنطقة تعتمد. احنا تعودنا نسمع استراتيجية الدولة اللي هي ممثلة في رؤية 2030. هذه خطة بلد أو البوصلة زي ما أنت سميتها، بوصلة البلد بكامله. صحيح. بعدين بدنا نسمع عن استراتيجيات قطاعية، استراتيجية النقل، استراتيجية السياحة، استراتيجية الاستثمار آخرهم. بعدين صرنا نسمع مثلا استراتيجية الرياض، استراتيجية مكة، استراتيجية عسير. قبل شهر أعلن الأمير محمد الله يحفظه عن تأسيس مكاتب استراتيجية للجوف وجيزان والباحة. بس أول استراتيجية تعتمد هي استراتيجية عسير. طيب. فودنا أبو عبد العزيز لو تشرح لنا ليش المنطقة تحتاج استراتيجية، إيش ارتباطها باستراتيجية الدولة وبالاستراتيجيات القطاعية، وبعدين ممكن بعد هذا التعريف البسيط ندخل في مراحل بناء استراتيجيتها. أظن مقدمتك اللي قلتها الحين هي الإجابة للسؤال. يعني التسلسل اللي تفضلت فيه هو جوابي. إنه الدولة حطت أول شيء وجهة عامة للدولة وين تروح، ثم بدأت تشتغل على الاستراتيجيات القطاعية، ثم بدأت تنتقل الآن للمناطق. أنا قاعد أستعير نفس اللي أنت قلته وهو جوابي. ليش المنطقة تحتاج استراتيجية؟ يعني كنتوا شغالين كويس سابقا أو يعني نظن إنه كان الأمور ماشية، ليش نحتاج استراتيجية؟ لأنه أنا أقول لك، لأنه صار في تحديد للأصول النسبية، للميزة النسبية في كل مكان، وتعظيم تحويل هالميزة النسبية إلى ميزة تنافسية. يعني إيش أحلى ما في الباحة، وإيش أحلى ما في الجوف، وإيش أقوى ما في البحر الأحمر، ويبنى على الميزة هذه اللي تعتبر أحلى ما فيها، الميزة النسبية اللي فيها، اللي ميزة تنافسية تعود بالنفع إلى رؤية 2030. ولو بنتكلم عن استراتيجية عسير، إيش المراحل اللي عملتوا عليها في بناء هالاستراتيجية؟ 4 مراحل. مرحلة التوجيه، مرحلة الاعتماد، مرحلة التدشين، وأخيرا التنفيذ اللي احنا فيها الآن. مرحلة التوجيه هي عندما تشرفت باستدعائي من سمو ولي العهد وأعطى التوجيه. شوف، في شيء اسمه التوجيه الاستراتيجي، يعني معروف هذا، يعطيك إيش الخط اللي أنت تمشي عليه. أنا توقعت التوجيه هياخذ مثلا، أنا تفاجأت طبعا بالتوجيه لما استدعاني سموه لما قال ترى الملك اختار أنك تكون في هذا المكان. أعطى توجيه معين، توقعت أنه هذا هو. استمر التوجيه 3 أسابيع. يتصور توجيه ياخذ 3 أسابيع. أعطى الفكرة الأساسية منه أنه لابد هالمنطقة هذه اللي اسمها عسير تنتقل إلى مصاف الدول المناطق المتقدمة الشبيهة بها عالميا.
إذا حط لها مكان مرة مرتفع، وقال عشان نوصل هناك حننشئ هيئة اسمها هيئة تطوير عسير. إذا أعطاك المكوك أو الوسيلة اللي توصلك لهذا المكان، وقال لك مني كل الدعم اللي تحتاجه ولك الإمكانيات اللي تحتاجها. هذا التوجيه. الآن كيف ننفذ هذا التوجيه؟ عقب هذا الاجتماع عدة أشكال متعددة من التواصل مع سموه بالطريقة اللي رأها مناسبة، وأروح على عدة إدارات حكومية. وبعد 3 أسابيع تعال قال لي الآن إيش فهمت من التوجيه. وقبل ما ننتقل للمرحلة الثانية، أقدر أبو عبد العزيز أعرف إيش كان يرى سمو الأمير محمد في المنطقة، وإيش كان يتطلع منك أن تحقق؟ إيش الميزة النسبية في عسير؟ يرى عراقتها وارتباطها يعني الجانب الثقافي فيها، وجانب الأصالة فيها، وجانب الطبيعة فيها، اللي في الحقيقة لما عملنا الاستراتيجية صارت هي يعني لما تمعنا في الموضوع أكثر صارت الأصالة والطبيعة هي الركائز الأساسية. وقال أبي أشوف المنطقة هذه لا تقل عن المناطق مشابهة في العالم في الحاجتين هذول. ومنها ولدت كلمة قمم وشيم. صحيح، من الأصالة والطبيعة. من الأصالة والطبيعة. من الأصالة الشيم، ومن الطبيعة القمم. هذه كانت المرحلة الأولى اللي هي التوجيه. صحيح. واللي هو عبارة عن يعني عدة نقاط اتصال بينك وبين الأمير محمد، نقل لك الرؤية والتوجه الاستراتيجي، وعملتوا أنتم الفريق على تطويره. يعني أنا نعم، يعني قبل ما أخش المرحلة الثانية، يعني إذن هو يعطي التوجيه مرحلته عشان ينضج، عشان ينفهم، عشان يتأكد أنت فاهم التوجيه بالضبط إيش اللي هو في راسه، والدورة اللي أمرني أني أعدي عليها على كل الإدارات الحكومية عشان أفهم بالضبط إيش، وثم أروح للإدارة الفلانية في الديوان، ثم الإدارة الفلانية في المكان المعين، ثم أخذ الورشة الفلانية. وبالتالي وكأنه يرسم لوحة، يعني التوجيه عبارة عن لوحة. وبعدين أعطاك الممكنات، قال حاعطيك المكوك اللي هو الوسيلة اللي توصلك اللي هي الهيئة، وحنغير نظام الهيئة، حنطوره. وفعلا بعد 6 شهور تطور نظام الهيئات في المملكة كلها. 2 حدد مدة، قال حيكون في استراتيجية لك 10 شهور لابد تنتهي منها، وإحنا ما عندنا لا هيئة ولا عندنا أي شيء، كنا في البداية قاعدين نبدأ. وأنشأ مكتب اسمه مكتب دعم الهيئات عشان يدعم الهيئات هذه كلها، عشان يكون في تنسيق بينها. وعطانا الصلاحيات، وعطانا الارتباط في شيء اسمه نية القائد، يعني يسمونه بالإنجليزي في العلم الاستراتيجي the intention of the leader. إيش نية القائد؟ أنت تبني كل فكرتك حول نية القائد. هو أوضحها في مرحلة التوجيه، وصار واضح بالضبط. يعني مثلا ما كلفك بتوجيه بدون إمكانيات، ما كلفك بدون صلاحيات، ما كلفك بدون وسيلة توصلك، أحاطك بما يلزم من الأدوات للوصول للمهمة. وكثير من ضيوف سقراط اللي سبق التقيت معهم يؤكدون على أن الأمير الله يحفظه دائما يرفع سقف التوقعات، مما يشكل أحيانا ضغط على فريق عمله، ضغط إيجابي أنه يطلع أفضل ما عندهم. فهل لاحظت في هالثلاث أسابيع أنه إذا جيتوا بشيء يطلب منكم أكثر، ولا لسه ما بعد بدأت مرحلة المخرجات؟ لا والله أثناء مرحلة التوجيه، هذه مرحلة التوجيه. في مرحلة الاعتماد اللي ححكي عنها بعد شوية، يعني أنا يعني أبعطيك بعض الأمثلة. هو ما قال أنه أنا حكون معك في كل خطوة، صحيح. وقالها في مرحلة التوجيه. أبعطيك نماذج من هذا الشيء. أبعطيك 3 مواقف حصلت، وبقولها لأني أعرف أنه إذا قلتها الحين هي نقاط مضيئة في مسيرة بناء المملكة على صغرها، لكن شوف مدى قيمتها الكبرى. الأول في مرحلة الاعتماد، وحتى الحين حقيقة احنا عندنا لما بدأت نبدأ في الاستراتيجية، بدأت تتشكل محاورها اللي هي الاقتصاد، اللي هي الإنسان، الأرض. ألف ألف ألف، أو بالإنجليزي prosperity, people, planet.
كل الأمور تمشي على هذا الأساس. في الإنسان لابد أن المجتمع بدأت تتضح الجملة الآتية نتيجة آلاف الورش اللي عقدت من تحت إلى فوق، وحتكلم عنها في مرحلة الاعتماد بعد شوي، أنه لابد المجتمع تأكيد أن المجتمع المترابط يسير بثبات، المجتمع المترابط بقيمه الثرية يسير بثبات نحو مستقبل زاهر. طيب أبغيك قصة حصلت مع سمو العهد لتعزيز هالفكرة هذه. أنا كنت في أزور أحد الأشخاص في قرية في شمال منطقة عسير اسمها الظهارة، عند شيخ رحمة الله عليه اسمه محمد بن ناشع، رجل مربي من الطراز الأول، معروف بين أهالي المنطقة، وأنا كنت أعرفه من قبل لما كنا نزور المنطقة في قضايا الإصلاح. فكنت وقتها نائب أمير منطقة، وزرته على الغداء، أتغدى عنده بعد صلاة الجمعة، وهو كان ولد بدون يد الله يرحمه. وإحنا في الغداء قاعد يحكي لنا قصة، يعني بعد صلاة الجمعة مباشرة صلينا عند الجمعة بعدين قعدنا قبل الغداء. قال الطريق هذا اللي جيته معه طريق الطائف اللي يربط الطائف بأبها قبل 60 سنة أو 50 سنة كان ينفذ الدولة على وقت الملك فيصل ينفذ، وحنا كنا صغار كنا نطلع نشوف الدراكترات والسيارات، يعني أقصى شيء عندنا يكون عندنا جمل أو دابة أخرى مهيئة بهذا أقصى طموحنا. وبعدين جتنا السيارة، الحين يصير طريق دولي أمام قرانا، فنقلة نوعية بين هالقرى المنعزلة وسط هالجبال لأول مرة في تاريخ المنطقة، يعني من الله خلق الكون. فحنا عملنا غدا للمهندس الألماني اللي قاعد يشرف على الطريق ومع الفريق حقه، وغديناهم. فالألماني يوم خلص استغرب، قال أنتم عزمتوني ليش؟ هذه واجباتي. تعرف الألمان طريقتهم، يعني هذا شغلي، يعني مو لازم تغديني. فقال لا، أنا غديناك 3 أشياء. أولا باسم الملك فيصل ملكنا اللي فكر في قرانا وقام بها على ظل الإمكانيات البسيطة اللي كانت المملكة ذاك الوقت، يوصل طريق بهالطريقة اللي بيريحنا فيه، يسهل وصول المريض، يسهل وصول الدارس، يسهل وصول البريد. هذا باسمه أكرمكم. ثانيا هذه عاداتنا، عادات قبائلنا، نكرم الضيف أيا كان جنسه دينه مذهبه، وهذه عادات المملكة. عادات المملكة في قبائلها وحتى في سياستها لا تفرق بين شرق وغرب وشمال جنوب. يعني انظر مبادرات المملكة اليوم، يعني الشرق الأوسط الأخضر، وش علاقتنا بالشرق الأوسط إحنا؟ لأن المملكة تدرك أنه مجالها الحيوي الحقيقي هي في خدمة المجتمع. دور المملكة الآن في يعني أنت ما أدري، يعني الناس ما يعرفون دور المملكة ودور ولايات شخصيا في صنع اللقاحات حقت كورونا على مستوى العالم، وكيف ساهمت المملكة. إذا لما يتكلم محمد بن ناشع هذا القروي البسيط عن أنه هذه عاداتنا، إذن هي عادات قيادتنا نفس الشيء، وكما تكونوا يولى عليكم على كل حال. 3 هذه عاداتنا مع الضيف مين ما كان. فحقيقة الألماني تفاجأ بهالمنطق، وتعرف كيف عادات أهل المملكة يعني في صدقهم في إكرام الضيف. في شيء كذا ما أعرف أوصفه، والله ما أعرف كيف أقوله يعني. فهو طالع قال أنا بكتب لك ورقة، الألماني يقوله، لشركة بنز في ألمانيا، عشان أنا شركة السيارات حقت مرسيدس بنز. إنه أنا أعرف المالك، إنه يعني اللي رئيس الشركة كان زميلي في الدراسة أو شيء، عشان يسووا لك سيارة بحيث إنه تقدر تسوق بوضع اللي أنت فيه لما تكبر. قال ما يحتاج، المهم كتب له ورقة يعني كلفته منه، ويشكر عليها حقيقة. راحت السنين، كبر ابن ناشع وجاب عيال، فعيال يقولوا له يا أبونا لازم بنشوف السيارة، الورقة بدأت تخرب الورقة. فكل شوي يأجل الأب. أخي قال ترى ماني رايح. كيف أتخطى
هنا الشاهد. كيف أتخطى ملكي وأروح لدولة أخرى عشان أخذ تكريم على ضيافتي اللي هي جزء أصيل من شيمي ومن عاداتي؟ كيف أخذ ثمن للضيافة؟ أنا عشان أتعدى قريتي لقرية أخرى أو قبيلتي القبيلة أستأذن نائب القرية ونائب القبيلة وعندنا انضباط في العرب أروح أتعدى ملك البلاد لدولة أخرى؟ هذا لا يمكن. أنا حقيقة لما سمعت القصة هذه يعني جاني كذا شيء، مخي على الاستراتيجية، مخي على مستقبل المنطقة، هو مبني على الأصالة. المجتمع المترابط بقيمه الثرية يسير بثبات نحو مستقبل زاهر. على طول جاب بالي ويحت. هو الربان. قلت على ذلكم بس بروح شوي بجي قبل الغداء وأرفع لسموه، ولا لا أرفع له إلا ما يحتم علي الرفع أيا كان. وهذا اللي عودنا عليه وهذا اللي أمرنا فيه. حكيت له الموقف بالضبط كما شفته يوم جمعة، وقعدت تقريبا 20 دقيقة أو أكثر يعني حولها. ويجي وكلف سموه أحد الأعوان واتصل فيني وقال أبلغ فلان، يبلغني أنا، أن الملك أمر بأن تشكر. شوف متى بلغ الملك، متى رجع؟ يوم جمعة. يوم عائلي يعني. تشكر المواطن، تشكر الشيخ بن ناشع باسم الملك فيصل بن عبد العزيز. نشكره فيصل بن عبد العزيز الله يغفر له، نشكره على موقفه النبيل. وقد أمر الملك له بسيارتين بنز تأتيه بعد أسبوع تسلم لي لأسلمها إياه باسم الملك على هالرقي طيب. ورجعت المجلس هم يحسبوني رحت في مثلا، قلت أنا عندي جايكم بأمر ملك. طب مو فاهمين في الموضوع. قلت القصة اللي حكيتها الحين هذه لا تمر مرور الكرام عند قادتنا وعند ملكنا وعند ولي عهده. ولو إن شاء الله كنت في قرية الظهارة اللي هي بعيدة مرة حتى ما هي عاصمة، هذا موقف من المواقف. مثلا الموقف الثاني في بنت في المتوسط، كنت في أحد الجمعيات أزورهم قبل يعني فترة اللي حكيت لك عليها، ورسمت صورة لولي العهد. صورة طريقة الرسمة لفتت نظري، يعني يبان الرسمة اللي مثلا يعني زي الصور اللي انت حاطها هنا، الفن الجميل واضح ان في رقي في يعني. فلفتت نظري، قلت لها هذه يعني اشرحي لي عنها. هي اسم البنت اسمها ريم عسيري من جبال قيس في رجال الماء. قلت ممكن اخذ الصورة؟ قالت تفضل. اخذتها ورفعتها لمكتب سموه، قلت بالتليفون يعني، قلت ترى هذه سوت كذا وعملت كذا وهذا مشاعرها. جاني توجيه ثاني يوم، يتم استدعائها وشكرها وترسل الصورة لسموه في الديوان الملكي. جبت الطالبة ووالدتها ومعلمتها وكل اللي يخصهم، قلت ترى هذا. ثاني يوم مباشرة تخيل يعني واحدة من قرية بسيطة من جبال من هالقمم والشيم، لما ولي العهد يعطيها هذا هذه يعني. الأمر الثالث، طبعا في أشياء كثير. فترة الاعتماد ما أستطيع أقولها لأنها تعتبر يعني خاصة يعني، لكن الأشياء اللي أنا أقدر أقولها. الشيء الثالث يا طويل العمر، اهتمامه بالتراث. هو ما يهتم بالتراث لأنه يعني ما يهتم فيه لأنه من منطلق المتحفي، إنه قرية تراثية لازم يكون فيها بوتيك اوتيل، يكون فيها ساحة، يكون فيها مطعم، يكون فيها، مو بهذا همه فقط. إنه كيف سيرة الأموات، سيرة الأجداد، كيف تحيا
من خلال هالقرى التراثية. هذا رد كبير على اللي يقول للمملكة أنها، أنا هذا تصوري، أنه المملكة هي ملتقى طرق، أنه أجدادك وأجدادي وأجداد الأخوان الأخوات اللي موجودين إحنا مجرد دولة صدفة قامت نتيجة ملتقى طرق ونتيجة اكتشاف سلعة الله رزقنا فيها، كما يحاول يصورنا الآخرين. على كل حال والله إذا إحنا ملتقى طرق ما يخالف، هذه فكرة، الفكرة تواجه بفكرة. طيب وش رأي أصحاب المقولة أنه حنا ملتقى طرق، أنه البترول اكتشف بعد ما أعلنت المملكة العربية السعودية؟ وش ردهم على هذا مثلا؟ أنه إحنا نتيجة هالسلعة هذه. طيب المملكة أعلنت عام 32، البترول في أواخر الثلاثينات اكتشف. طب هذه يعني هذه وين وديها هذه مثلا؟ طب بلاش هذه. طب وإذا كان تأسيس المملكة سبق إعلانها، تأسيس الدولة يعني أعلنت عام 32، اطرح قبلها 200 سنة كمان في الدولة السعودية الأولى، 40 سنة قبل أصلا إعلان استقلال أمريكا. طب هذيك برضو إعلان طرق، مفترق طرق. إحنا ملتقى حضارات. من هالمنطلق إحياء الأصالة والثقافة في منطقتنا أصبح جزء، أصبح ركيزة أساسية في توجه المملكة. فالأمير لما يشوف القرى التراثية يحييها لإحياء الحضارة اللي تمثلني وتمثلك وتمثل منطقتنا، وما إنشاء وزارة الثقافة بشكلها الجديد وبهيئاتها ال11 إلا دليل على ذلك. هذه كانت نماذج للاتصال والدعم والتوجيه والتمكين في مرحلة اللي سميتها مرحلة التوجيه. صحيح. بعدها دخلت مرحلة الاعتماد. أنا شفت أرقام غير عادية في عدد الوزراء اللي التقيتوا فيهم، عدد الورش اللي أقمتوهم. أنت دائما تؤكد على أنها استراتيجية يعني bottom to up، ما هو top to down، أو يعني من قاعدة الهرم إلى رأس الهرم. اشرح لنا إيش اللي صار في مرحلة الاعتماد. أنا مبسوط من طريقة اختيارك، يعني إعدادك للموضوع حقيقة. يعني هذا شيء والله هذه بركات نواف هو اللي مزبطنا في الإعداد، فريق كامل. الله يعطيهم العافية جميعا. طول العمر لما خلصنا سموه الله يطول عمره أمر بفترة محددة، انتهينا بالفترة التي أمر فيها وطلبنا العرض عليه الله يطول عمره، ورحنا عرضنا عليه استراتيجية واستحسنها. قال حتى كلمة، قال روعة. أنا توقعت أنه يعني بعد ما استحسنها الأمير وخلاص ثاني يوم تعتمد من حديث عهد بالعمل الحكومي، يعني بالمطبخ من الداخل كيف يشتغل. قلت خلاص ثاني يوم إن شاء الله أنا مبسوط، طالع مبسوط، حتعتمد وخلاص، وميزانيات وكل حاجة. بعد كلمته قال رائع. إذا قال بس أبغى اللجنة الاستراتيجية تبحثها، أبي اللجنة المالية تشوفها، حدد عدة جهات. توقعت أنه كل واحدة يوم. الأمير قال رائع، خلاص يعني هذا أجمل شيء. من كلمة رائع إلى كلمة الاعتماد، إذا شلنا منها مرحلة كورونا، مرحلة يعني بدء الوباء وكيف تركيز الدولة عليه وانشغالها فيه، إذا شلنا يعني مارس 20 إلى آخر 20 بس شيلها برا من المنطقة، يعني لا تحسب هالفترة هذه. فمن لحظة قلت رائع إلى لحظة الإعلان 11 شهر. هذا في مركز الحكومة. في 11 شهر هذه أقول لك تشمل تحتوي على ماذا؟ بس قبل عبد العزيز ما علمتنا مين اللي عمل على هالاستراتيجية. يعني أنت قلت الآن جهزت الاستراتيجية قدمتوها، طيب مين اللي اشتغل عليها؟ أقيم تحالف بقيادة مكتب استشاري عالمي اسمه PCG Boston Consulting Group. ولما كلف المكتب سموه أمر أحد الوزراء بالتنسيق أنه يأتي لعسير أفضل فريق. يعني إيش في أكثر من كذا بالله عليك؟ يعني يسمونه The A-Team، عارف؟ حقيقة سووا شغل محترم، وفي تحالف داخل بوستن كونسلتنج جروب من عدة جهات متخصصة. مكتب دعم الهيئات بقيادة زميلي وأخي الأخ معالي إبراهيم السلطان، هو فريقه كانوا معانا بشكل مشرف، أو أحدث هيئة في المملكة، والأمير أمر تخلص في 10 شهور. وشارك فيها
كل فئات المجتمع في منطقة عسير. كيف دخلتوا الفئات هذه في البناء الاستراتيجي؟ وعشان تنجح لازم تكون منهم وبهم وإليهم، منك وبك وثم إليك. طيب لازم يفهم وش في بالك، إيش طموحاتك. فتقسم المجتمع إلى فئات، يعني إيش؟ مثل فئة الفنانين، فئة الحرفيين، المزارعين، رواد الأعمال، رجال الأعمال، أعضاء مجلس الشورى اللي منطقة عسير، شيوخ الشمل، شيوخ القبائل، النواب، الشباب، الشابات، المعلمين، المعلمات، أستاذات الجامعة. كل هؤلاء هنتكلم عن 44 فئة. ما شاركت كل الفئة، يعني مش كل المزارعين شاركوا، شريحة ممثلة لهم. كل الورش اللي تتعلق يا يكونوا على ناخذ رأيهم في موضوع محدد، يا ناخذ رأيهم في موضوع أشمل، يا نشركهم في عملية صنع قرار في صياغة فكرة، وهكذا. الفئة الثانية هي الوزارات. زملاء الوزراء التقيت فيهم أنا وفريقي لا يقل عن في 10 شهور عن 3 مرات لكل وزير، لا يقل، غير الفرق اللي الصف الثاني يمكن 4 أو 5 مرات، ومكاتب تحقيق الرؤية أيضا. عشان نشوف الوزراء إيش خطتهم في منطقة عسير، عشان يكون في مواءبة بينها، واللي انعكست الحين على علاقاتنا المميزة في كثير من الوزارات. وهذه كانت نتيجتها هي المسودة الاستراتيجية اللي عرضت على سمو الأمير، قال روعة أو رائعة، وبعدين دخلتوا في مركز الحكومة. صحيح. إيش اللي كان يصير داخل مركز الحكومة لاعتمادها الاستراتيجية؟ في شيء حصل في لقاءنا مع الأمير اللي عرضنا عليه بعد ما خلصنا، لما شاف الرؤية أن تكون عسير منطقة مميزة طول العام، شطب على مميزة، حط منطقة عالمية طول العام. نعم. رفع سقف الطموح. نعم. لما حطينا وريناه أعداد الناس اللي نبيهم عندنا، قال لا أنا أبغى الرقم هذا. كم كان الهدف؟ الهدف كان أنه يكون عندنا عدد الزوار السنوي، إذا في 4 سيناريوهات، إذا ما سوينا شيء لا استراتيجية ولا حاجة، هيرتفع عدد الزوار من 4 مليون سنويا طول السنة إلى 5.5 في 2030 إذا ولا شيء. هذا النمو الطبيعي، organic growth الطبيعي. بالضبط. إذا في استراتيجية هيرتفع من 4 إلى 6 مليون إلى 7 مليون، 6.5. إذا في مشاريع للPIF في صندوق الاستثمارات العامة في رقمين، يا 7.5 يا 10. هو الآن مشاريع الPIF عندنا في تنسيق، يعني ما أقدر أعلن عن شيء لم يعلن قبل، ولكن أقدر أقول لك إن في مجموعة مشاريع PIF منها سيعلن قريبا خلال الأشهر القليلة القادمة، هيعلن من قبل سمو الأمير. وفي شيء في التخطيط الحين صار عندنا عدد كافي، وفي شيء أعلن اللي هي شركة السودة. صحيح. لسه في وهذول كلهم شغالين بتنسيق محكم مع هيئة التطوير. صار جزء من الاستراتيجية، جزء ممكن أساسي من الممكنات. إحنا نحدد الاتجاه الشمال، لأن هنا هو حيشتغل في البقعة هذه. لازم نشوف اتجاه المنطقة كيف. وأي رقم اختار الأمير؟ 10 على طول. راح 10. هذا قبل كورونا. مع كورونا يعني يقول يعني تأثير هذا الوباء بين 20 ل 25% على كل الأرقام، على كل حال. وبعدها دخلت أنت مريتوا على الاستراتيجية، اللجنة الاستراتيجية، بعدين اللجنة المالية. طيب. إيش اللي كان يعني الشيء اللي يقبل المشاركة للجمهور، بس عشان الناس تفهم؟ لا عمل مركز الحكومة. كل شيء دار في هذا هو شيء مشرف، ويجب أن يعني يروى لأول مرة حقيقة. يعني أول شيء يبون يشوفون هل هذه الاستراتيجية قابلة للتنفيذ ولا لا. هذه الحالة شغل. هل هي متوائمة مع رؤية 2030 مع توجه الدولة ولا لا؟ هل متوائمة مع الاستراتيجيات القطاعية الأخرى ولا لا؟ هذه الحالة كل واحدة 2 3 شهور، 2 3 شهور، 3 شهور. طيب الميزانيات اللي احنا نقول هل الميزانيات حقيقية ولا لا؟ في مركز كفاءة الإنفاق تبع وزارة المالية، هذا الجسم المشرف للعمل. هل الأرقام هذه أرقام دقيقة؟ هل هي دافع عن أرقامك؟ هل هي فهذه الحالة دورة هي واللجنة المالية وكفاءة الإنفاق. إيش دور القطاع الخاص؟
الدولة في اتجاهها العام أنه تبي تحرك القطاع الخاص يكون شريك. وين حيكون شريكه في فهذا التطوير اللي صار على الاستراتيجية من خلال مرورها بمراكز الحكومة. صحيح. هذه كانت مرحلة الاعتماد. صحيح. وانتهت بأن اعتمدت في سبتمبر 2021 ولا في شيء قبلها؟ أنا أقول لك الاعتماد هو مراحل. أي يعني مش كأنها بوابات قاعدين تعدونها واحدة ورا الثانية. عرفت شلون؟ يعني لازم هذه اللجنة التحضيرية تعتمد قبل اجتماع اللجنة الوزارية، واللجنة الوزارية تعتمد قبل اجتماع سمو ولي العهد في كل موضوع. وبعد مرحلة الاعتماد وش كانت مرحلة؟ التدشين. هذه كانت في سبتمبر 2021. 28 سبتمبر. ممتاز. اللي قبل 3 أسابيع 4 أسابيع. ولو بنبسط أبو عبد العزيز أهم ملامح، لأن أنا قريتها يمكن من يعني تحفظاتي إذا صدرك اتسع لي على الاستراتيجية أو على وثيقتها. أنا متأكد إنه في أرقام جوا، بس على وثيقتها ما لقيت أرقام. فالمواطن الملقوف مثلي الفضولي الحريص اللي يبغى يشوف مستهدفات، يبغى يعرف 2025 وش بتسوون، 2030 وش بتسوون، إيش مبادراتكم المحددة. هذا الشغف والحرص على الأرقام للأسف ما وجدته في الوثيقة. وجدت سرد لأهم الممكنات المزايا، بس ما لقيت أرقام. وين أرقامكم؟ موجودة في أحد الوثائق اللي أعلنت. أوكي. يمكن ما طلعتم عليها، لكن إن شاء الله أزودكم فيها، وممكن أقول لك الآن على بعض الأرقام. يا ريت. وش أهم مستهدفات؟ طبعا أول شيء الرؤية حق تأثير أن تكون وجهة عالمية طوال العام يستلهم منها الجميع الانسجام ما بين الأصالة والحداثة بناء على مكان من قوتها اللي هي الطبيعة والثقافة. هذه الرؤية حقت المنطق، حقت وجهة المنطقة ككل. طيب خلينا نمسك حبة الحين. أن تكون، إذن هي ليست الآن، أن تكون وجهة عالمية. إذن لابد أن نفكر بطريقة عالمية. تصرفاتنا وطريقة منهجنا في كل أمور لابد يكون عالمي، مع تكون رجولنا في الطين اللي يمثل طهارتنا ونقاوتنا. طيب طوال العام، احنا الحين مو طوال العام صح، فلازم عشان نكون طوال العام لازم نستفيد من الساحل اللي عندنا 120-140 كيلو. هذه مفاجأة بالنسبة لي. أنا ما كنت أظن عسير لها سواحل ولها جزر الظاهر بعد. ولها جزر. أي. لازم نستفيد من ساحلنا، نستفيد من تامدنا، ونستفيد من أصدارنا وقممنا، ونستفيد من صحراءنا. إذا قدرنا نوازن بين هذول حتكون طول العام. صح. زي أي أماكن شبيهة في العالم. لما عملنا الدراسات المقارنة مع الأماكن الأخرى في العالم يستلهم منها الجميع. إذا الجميع هيكونوا مشاركين في صنع مستقبل منطقتهم. إذا الخطة هي ليست وثيقة عملها استشاري مدري مين وجد كذا بالباراشوت لا، هيكون المواطن جزء أساسي، لا في مرحلة البناء اللي حكيت عنها قبل شوي ولا في التنفيذ. طيب نجي على بعض الأرقام الآن. نمسك الاقتصاد. هي 3 محاور: اقتصاد، إنسان، أرض. صح. ففي الاقتصاد إيش أهم أرقامكم؟ وتحت هذول في الممكنات الاستراتيجية وفي المشاريع الأساسية. هحكي لك أنا بعد شوي، حمر على كل واحدة الحين من هذول. يا سلام. أبشر. في الاقتصاد طال عمرك حنا عندنا مثلا حنا الاستراتيجية كلها تقوم على السياحة، هي الممكن الأساسي. في ممكنات داعمة زي التعدين، زي الصناعات الغذائية وغيرها، في 4 ممكنات أخرى، لكن الأساس هو السياحة. إذن هي أكدت المؤكد أساسا، بس كنا نبغى نتأكد إنه السياحة هل هي فعلا هذا الممكن الأساسي للنجاح أم لا. طيب عدد الغرف في المنطقة 14,000 غرفة اليوم. صحيح. 2000 أوتيل و12,000 شقق. هذا عصير كلها. هذا رقم، ومستواها مو هو المستوى المطلوب. مستواها يعني إذا افترضنا فيه المميز والعادي والأقل من عادي، أقدر أقول من العادي إلى أقل من عادي. هذه لازم على الأقل شيء تكون 3 أضعاف. حاطين بالنا 37,000. هي المناسب عشان نوصل للرقم اللي نبغاه اللي هو 10 مليون. عدد الفنادق والمنتجعات اللي بال5 نجوم قليل جدا، يمكن 1
حتى يعني ما أدري كيف وصل 5 نجوم، حتى أقل وأقل. فلازم هذا العدد يتضاعف. مشاركة عسير في الناتج القومي السعودي ضعيف جدا، يعني أقرب للصفر. لازم نرفعه إلى 10 بليون سنويا في المشاركة في الناتج القومي للمملكة. الوظائف، عدد إجمالي الوظائف في منطقة عسير سواء كانوا حكومية أو غير حكومية 500 وكسور ألف، منهم فقط 50,000 سعودي في القطاع الخاص فقط. هذا العدد لازم يصير 3 أضعاف، 150,000. 150,000. مش المهم يكبر القطاع العام، المهم يكبر القطاع الخاص كجزء من سياسة الدولة العليا. هذه بعض الأرقام في الاقتصاد. اسمح لي أعلق على رقم واحد أبو عبد العزيز اللي هو رقم الوظائف. قريت لفت نظري في نفس الاستراتيجية صفحة 19 أنكم ذكرتوا أنه 41% تقريبا من سكان المنطقة مستعدين للهجرة أو الانتقال لمناطق أخرى، وأنه تعتبر من أعلى النسب في مناطق المملكة هجرة. مش من أعلى النسبة. فكيف الاستراتيجية بتحل هذا التحدي؟ يعني منطقة بالثراء وبالقيمة هذه إذا عقولها المميزة غادرتها، مين حيبنيها؟ هو خبر شين، لكنه خبر حلو في نفس الوقت. يتوقف كيف تشوفه. هو حلو هو مو بحلو لأنهم قاعدين يهاجرون من منطقتهم يروحون مكان ثاني. بس هم ما راحوا إلا أنهم طموحين. صح. فهذا الطموح ممكن يرجع مرة ثانية إذا لقى فرصة. فإحنا نعتقد أنه مع تحقيق بتنفيذ الخطة اللي اعتمدت هذه حتبدأ المشاريع تأتي والفرص تكثر ويعود الناس إلى قراهم وإلى أماكنهم. احنا نعتقد هذا. ولما عملنا استفتاء أثناء بناء الاستراتيجية 90% من هذول قالوا نرجع إذا لقينا الفرص. 90%. هذا شيء مطمئن. نعم. طيب لمحور الإنسان وش أهم الأرقام والمستهدفات؟ طبعا هذه كلها باي 2030 صح؟ أو بحلول عام 2030. صحيح. إيش أهم أرقام محور الإنسان؟ أول شيء في الإنسان طال عمرك عندك المجتمع القوي المترابط، عندك القرى التراثية، عندك التعليم، عندك الرياضة. حتكلم عن هذول. فلو نتكلم مثلا عن القرى التراثية مثلا، هل تعرف أنه عندنا في منطقة عسير آلاف القرى؟ آلاف القرى التراثية القديمة. العدد أنا طبعا ما عديتها ولا أظن اللي قال لي عدها هو استند إلى رقم موجود في مكان ما وقال لي. فلو افترضنا هذا الرقم صحيح 4,000 قرية، 4,000 وأكثر كمان. واو. إحنا ما يهمنا تطوير 4,000 كلها، يعني يهمنا أنه الناس يبدوا يعرفوا أنه هالقرية اللي عنده هي كنز يجب الحفاظ عليه. يعني ما نبغى نوصل لمرحلة أنه والله تيجي أنت تقول وين بيت جدي، والله شفت الموقف السيارات هذا اللي تحته. ما نبغى نوصل لهذه، والدولة لا ترغب في هذا بل منعت هذا. احنا نبغاك تحيي بيتك القديم وتعتز به وتفتخره، وما يخالف يكون بيتك الجديد، لكن بيتك الجديد كمان يكون ماشي على كود عمراني يتماشى مع الأصالة. لأنه العمران اللي قام الدولة لما أنت شايف كيف يعني ترك هذا كله. كان ممكن احنا ناخذ الDNA من هذا ونمشي على الحداثة بطريقة مرتبة. فالحين لما نجي للأرض حقول لك وش سوينا في موضوع إذا القرى التراثية نبغى نمسك منها الآن. حاطين في بالنا يعني حتى ما قبل التدشين حطينا ببالنا 40 قرية نبدأ نشتغل عليها، يكون كمنظومة متكاملة، القرية مع المزارع اللي حولها قد نشتغل عليها. زي نموذج قرية رجال المع هو أحلى كمان. أوكي. رجال المع هي جهد طيب، لكن ما يعني في أشياء تواجه قرية رجال. أول شيء تشغيلها يبغى ينضبط صح. الحين طبعا كلها أصبحت جزء من مشروع السودة الحين. نعم. رجال المع كلها وينتظر رجال المع والسودة مستقبل عظيم. أنا أقول لك يعني كان المفروض تدخل في اليونسكو، وإن شاء الله شغالين على هذا الموضوع. لكن في قرى كثيرة الناس بدوا الحين أبشرك بدوا يهتمون بقراهم، والبلديات الحين بدأت تشتغل على الأقل شيء تنظيف القرى وتعبيدها وإنارتها.
الى ان تتوفر الميزانيات ننتقل للمرحله اللي بعدها على كل حال. فهذه 40 قريه تستهدفونها واسواق تراثيه وقلاع. رممنا 80 حصن. الحصن يبنى اما فوق الجبال لدرء الاخطار، وما اجمل هذا. يعني ايش في احلى يكون عندك شبابك قاعدين يحمونك من الاخطار، خطار المعتدي، بالذات اذا من خارج المنطقه، من خارج البلاد على كل حال، لانه لا يوجد خطر بينك وبين ابن عمك. هذا شيء ما تقبل على كل حال. هو الخطر اللي من الخارج، او في بطون الاوديه، فهي لحفظ الحبوب والاستقبال. فقلنا لازم يحافظ عليها لان هي قمم شامخه. 80 حصن ترممت وتنورت، ونعمل من حدودنا، حدود منطقة عسير بالباحة إلى حدود الدولية. هذا بالنسبة للقرى التراثية. التعليم، ما يعقل أنه عندك أهم جامعتين، هي الجامعتين اللي عندنا اللي نحن نحظى بهما، والتعليم مخرجاتها تكون ما لها علاقة بالاستراتيجية. ما يعقل. صحيح. كيف حتوظف الناس؟ احنا عندنا اللي طالبين التوظيف الآن، الجادين في التوظيف من خلال برنامج هدف 25,000 تقريبا، يعني يزيد وينقص كل شهر، ولا واحد فيهم تخصصه يمشي مع التوجه حق ولا واحد. لذلك الوزارة الموارد البشرية عاملة برنامج التشسير والتمهير عشان تطور مهاراتهم. طب يا أخي من الأساس يكونوا متخرجين أساسا. صح. فالجامعة براغماتية، عارف؟ هالشخصية يعني الشخصية القيادية البراغماتية في أي جهة من الجهات هي اللي احنا نبيها. وقعت اتفاقية قبل أيام مع هيئة التطوير ومع أحد الجهات المتخصصة لتتغير كل مناهج الجامعة لتتوائم مع الاستراتيجية. هذه خطوة إصلاحية في الأمام بدون شك. ولو بنقول على الطاري هذا أبو عبد العزيز، أهم 3 تخصصات تحتاجونها اليوم في استراتيجيتكم عشان ندل الشباب اللي يسمعونا ومهتمين يعرفون وش يختارون. أنا أتوقع أنا الدراسة حتنتهي بعد 4 شهور. أنا ودي الدراسة اللي تجاوب على السؤال لكن أتوقع في التخطيط العمراني. يعني أنت عندك في عالم الهندسة التخطيط العمراني، التخطيط الإقليمي، إدارة المشاريع، التفكير الاستراتيجي. في القطاع الزراعي عندك ما في كلية زراعة عندنا، وإحنا 60% من غابات المملكة في عسير. ما فيها. عندك مدرجاتك، عندك التنمية الريفية بصفة عامة إلى آخره. عندك في السياحة أنت بيلك المستوى العالمي في الضيافة عموما، عارف؟ يعني حيكون عندك أوتيلات، حيكون عندك منتجعات صحية، هذه كلها يبيلها. ومش مهم حقيقة الدراسة الجامعية فقط، الدراسة المهنية أيضا، الفوكيشنال تريننج كمان. فيهمني كمان كليات حق التقنية، كليات التقنية تكون أيضا ماشي معنا في الاتجاه. الرياضة اليوم في مباراة مهمة أبو عبد العزيز وبصفتي هلالي بصفتي ضمك فيعني اليوم الساعة 5 حنكون على أعصابنا. أي نعم. مين يتخيل إنه متصدر الدوري السعودي هو نادي ضمك؟ إيش اللي صار في 3 سنوات الماضية عشان نشوف ناديين في الدوري المحترفين واحد منهم يتصدر؟ وش القصة؟ هذا أنتوا لسه تقولون بسم الله في استراتيجيتكم. صحيح. وش صار؟ عمرك احنا قاعدين قبل 2 قلنا كم نادي في عسير؟ 12. كم فيهم اللي يعني نقدر تدعم وجاهزين؟ أبها وضمك. مين أبها؟ أنا ما أدري مين أبها ومين ضمك أصلا. قلت أبها وين؟ قالوا في أبها، وضمك في خميس مشيط. طب ليش سموه ضمك؟ لأنه في جبل اسمه ضمك، وأبها. قلت طيب أبى أروح أزورهم. زرتهم، كانوا في الدرجة الثانية والدرجة الأولى. الدرجة الثانية قلت شوفوا يا جماعة، ولا واحد منهم كان في المحترفين، ولا واحد في ذاك الوقت. قلنا لهم احنا عندنا توني يعني جديد، في يعني تعرف الجديد يحسبوك متحمس وبتقول، وما يدرون انه هذا هو الخط اللي حنمشي عليه على كل حال. قلت يا جماعه شوفوا، انتم اكيد ما انتم اول شيء شيلوا هذا العصيرات والورود وما ادري وش، ما نجي هنا، انا جاي هنا اشتغل.
جيبوا لي بس لوحة بيضاء، خليني أقول لكم إيش الخطوة حقتنا. إحنا نبغى نوصل هناك، توجيه القيادة، توجيه العهد، ولي عهد بيروح هناك. بروح هناك ما في شيء اسمه تحط لي الأمور هذه كلها بنغير، ولا ترى مني دعم لكم ولا في شيء. أنا أبيكم تكونوا جزء من مسيرة، جزء من كتيبة التقدم، The Advancing Brigade على قولهم. من فضلك هل ممكن تكونوا معانا؟ كلمنا وبعد أسبوع رجعت لهم مرة ثانية. حقيقة القيادات يعني حسيت فيه، يعني شو أقول لك، المرجلة يا تشوفها يا ما تشوفها، صدقني، يا تجي يا ما هي بحولك. حسيتها موجودة في الجهتين. والمهم لازم الاثنين، لأنه الاثنين حتنفعنا في الاقتصاد وحتنفعنا. هذه كلها مراحل ما قبل الاستراتيجية، ما قبل الاعتماد. نبغى نهيئ المجتمع يبدأ، يعني المجتمع مثل الخيول، مثل الحصان، عارف؟ لابد عشان تحطه في خط الهدد لانطلقت الاستراتيجية، لابد الحصان يكون مهيئ، متدرب، عضلاته، يعني متخيل الحصان كيف خط الهدد، الفيتامينز اللي يقود الفارس يكون مدرب. طب لازم المجتمع كله يكون جاهز قبل. ما تقدر يكون مجتمع خامل وتقول الحين ابدأ. المجتمع الحين أي مبادرة نسويها حتحس المجتمع كله يلتقي ويشتغل على طول. يأثر في الاقتصاد وفي الإنسان. فقلنا لهم إذا أنتم مشيتوا مع بعض حتتحرك المطاعم، حترتفع المنطقة، القيمة المضافة للمنطقة ترتفع. الفنادق لما يجي النادي يلعب في أرضكم، وحنقول رابطة المحترفين لا يسكنوا إلا هنا عشان إلا يضبط أوتيل وفلان لفلان وفلان. حيتطور الهاوس كيبينج، الروم سيرفيس، إلى. ولازم في الإنسان، لأن هذول من خميس مشيط وهذول من أبها، ودائما هم بينهم يدية. أي أنا يهمني هذه. واحد ما تزبط صح، ولازم الاثنين يمشوا مع بعض. هذا شرط ثالث. يعني مو بس الموسم هذا والمرة الثانية، لازم التحدي إنهم الاثنين ينتقلون من الدرجات مع بعض. هنا التحدي. من اللي قاعد يطالع عليهم 400,000 طالب في التعليم، 400,000 طالب في التعليم العام و70,000 طالب في التعليم الجامعي. قول نصهم يحبوا الرياضة، 200,000 و30,000، يعني 250,000. عينهم على هذول. ما حد حيصدق إن الاثنين هذول في سنة ونص حيوصلوا لدوري محترفين. دخلوا الاثنين دوري الدرجة الأولى، أول الثاني على المملكة، أول الثاني على المملكة في دوري الدرجة الثانية، أول الثاني على المملكة دوري الدرجة الأولى، ودخلوا المحترفين مع بعض. إيش اللي يحركهم؟ إنه صاروا يمثلوا منطقة ولا يمثلوا التقوقع الصغير اللي اسمه المكان البسيط اللي حساباته هذا كبرها. عرفوا أنه بتقدمهم حتجي الوظائف، حتتحرك حركة الاقتصاد إلى آخره. وهذا كله نتيجة الإلهام اللي قاعد نوصل لهم من سموه لحد. شوف ما أقواه. شفت الكلمة اللي قالها في مرحلة التوجيه اللي حكيت لك عليها قبل شوية؟ نعم. هي اللي قاعدين نسخرها في كل مكان. ولما الناس يشوفوا شيء حقيقي يعني الكلمة تقولها يتم الوفاء بها. وغير كرة القدم، إيش في قطاعات الرياضة الأخرى اللي تقع تحت محور الإنسان؟ الأولمبيكس من أهداف الاستراتيجية في قطاع الإنسان أنه نطلع بناس يمثلوا المملكة. احنا عندنا طلع من المنطقة الأبطال زي هادي صنعان، سعد شداد، هذول كلهم من المنطقة، بعدين توقفوا. ففي تنسيق بيني وبين الأمير عبد العزيز، تنسيق أقدر أعطيه مميز الآن مع مرحلة التدشين الاستراتيجية. حنشوف إيش استراتيجية الرياضة عموما اللي قد شفناها معه قبل، بس الحين لأنه تحدثت استراتيجية الرياضة، ونري إيش خطتنا حنا ونوائم منها، زي ما سوينا في الأندية لما نطلع ب3-4 لعيبة أولمبيكس يمثلوا المملكة. ما في أسهل منها لو اشتغلنا مع بعض وهذا اللي حيصير إن شاء الله. والمحور الثالث أبو عبد العزيز هو محور الأرض. إيش الأهم المستهدفات في هذا المحور؟ الأرض طول العمر عندك الحفاظ على الطبيعة، سواء كان الكورال ريف حقنا الشعب المرجانية في 120 كيلو على البحر، أو كانت السهول التهامية، أو الغابات، أو الصحراء.
هذا الأصل حقك، هذا الطبيعة هي القمم حقتك هذه. طيب إذا ما حافظت عليها بكل ما تعنيه الكلمة من المحافظة، يعني راحت أصولك، كيف حتبني هذه الاستراتيجية؟ علمني كيف حيزبط الإنسان شغلك كله في الإنسان وحيزبط شغلك كله في الاقتصاد. علاقتنا مع وزارة الزراعة علاقة استراتيجية وحتمية لنجاح الاستراتيجية. لازم نشوف إيش أفضل شيء ينعمل في الكورال ريف، وهذا الشيء سمو ولي العهد والدولة مهتمة كثير. ولا ما عندك المشاريع اللي في الشمال كلها في هذا الاتجاه، اللي هي البحر الأحمر ونيوم والمشاريع الأخرى اللي هناك، وهكذا الباقي كله. الشيء الثاني المباني، الكود العمراني. يعني أجدادنا خلوا الطبيعة هي تملي شروطها على العمران، مش العمران يفرض هيمنة على الطبيعة. فعندك جبل، كيف تتعامل مع الجبل، كيف تتعامل مع الخطوط الكونتور حقت الجبل، وين الأودية كيف تخليها، وين ما تبني عليها، المواد المستخدمة يعطيك العافية. كانوا بارعين. يعني شوف الصورة هذه، يمكن بعدين فريقك يوريني الصورة الجميلة اللي انت حاطها في الخلف هذه. يعني شوف خط الأفق في الجبال كيف يجب أن ما تلقى هنا جوال، هنا خزان، هنا مدري شو. خط الأفق بحد ذاته هو جزء من بانوراما الصورة. فعملنا كود عمراني، أول منطقة في المملكة تنتهي من كود عمراني لمنطقة بأكملها، وخلص الحين حيعلن عنه قريب إن شاء الله. كيف نطبقه، كيف نخلي البلديات تطبقه في البيوت فهالحاجتين هذول مهمين جدا بالنسبة لنا في وعدة مبادرات أخرى، لكن هذه هي الأساسيات في محور الأرض. ويعني اللي تابع الاستراتيجية اللي ما أعلنت إلا قبل شهر ونص تقريبا، يلاحظ إنه فيه عمل قبلها قاعد يصير. أنتوا بعدين قبل ما تعتمد الاستراتيجية شلون؟ سؤال برضه مهم. طال عمرك لما نحدد الأمر بأنه ننتهي، قد بدأت تطلع معالم البيت الاستراتيجية. فإحنا كنا نقول يمكن تعتمد، يمكن لا تعتمد الاستراتيجية، يمكن يوافق عليها، يمكن ما يوافق. لكن لا يعقل أنك أنت يعني بعد 4-5 شهور من البداية قلنا مش معقولة أنه نبدأ وما عندنا ممكنات استراتيجية. عندنا مشكلة في الكهرب، عندنا مشكلة في التليفونات، عندنا مشكلة في المطار. 9 أشياء حددنا فيها مشاكل. بعد لك أقول لك يا وشو: المطار، المدينة الجامعية اللي ما خلصت، التليفونات، الكهرب، المدينة الصناعية، تحلية المياه وشركة المياه في مشروع حل، والطرق المحورية اللي تربط الجبال بالساحل. فهذه كلها ليس من الحكمة إنه ما نبدأ فيها إلا بعد يعني هي الجهات الحكومية شغالة فيها، لكن إذا ما اشتغلت بشكل أقوى ومنسق تعلن القيادة الاستراتيجية بعد سنة ونص، الله أعلم متى، وأنت ما عندك مدينة جامعية متعطلة، مدينة طبية متعطلة، ما في خطة للمطار، وهكذا. فحيصير ردة فعل مهي مناسبة أبدا. فالحقيقة بدأنا نشتغل بالتنسيق مع زملائنا الوزراء في كل هال8 هذه بقوة، وطلبت من سمو ولي العهد أنه أجتمع مع سموه كل 3 شهور، أعطيه تطورات في الممكنات الاستراتيجية وفي تطور وأمر الله يطول عمره الوزراء يتوجهون لعسير لعرض كل واحد يعرض خطته للمواطنين إيش قاعد يسوي في كل واحدة فيهم. وبشرك أعلنت الاستراتيجية، وإذا حبيت أحكي لك كل واحدة فيهم إيش حاصل فيها يا ريت، لأنها جزء مهم من أسئلة الناس. إيش اللي حيصير في بالذات الأشياء المباشرة اللي تمس حياة الناس؟ واضح في الممكنات اللي حكيتها الحين. إيه، أقدر أقول لك يا انتهت يا في خطة للانتهاء، واحدة من الثنتين هذول. خلينا نبدأ بالمطار. إيش اللي حيصير بالمطار؟ أول شيء هل في مطار جديد ولا هو نفس هذا المطار حيتطور؟ مطار ينقسم قسمين: الحالي والجديد. الحالي صار فيه تحسينات،
بالتنسيق اللي أقدر أقول مميز مع هيئة الطيران المدني، مع وزير النقل وهيئة الطيران. حقيقة الفريق كله يعني ممتاز. منظومة النقل ككل. المطار الحالي انعمل مدرج جديد عشان تشيل الطيارات ذات البدن العريض، بالتالي ما عاد صار في عندنا مشكلة الحجوزات، انتهت، قلت. هنقول يعني انتهت، هذه كلمة يعني ماني متأكد منها، لكن أكيد قلت كثير. يعني ما نسمع مشكلة حجوزات لأنه زادت عدد الطيارات نتيجة تغيير بس الرنوي. صار في صالة دولية صحيح صغيرة، لكن صار عندنا صالة دولية في مطارنا الصغير الحبيب العزيز على قلوبنا على كل حال، اللي من عام 1977 وصمم لي مليون مسافر والآن يأخذ 4 مليون. والمطار الجديد، المطار الجديد يشيل 10 مليون. وين بيكون؟ بيكون إما في الموقع هذا أو في موقع آخر. أتصور في ديسمبر حنعرف هنا أو هنا، في استشاري متخصص قاعد يبحث وإيش المكان الأفضل. والمطار هذا الجديد حيكون بناء على الكود العمراني حق منطقة عسير. إذا هذا المطار في خطة له. فالمؤكد أنه في اليوم مطار جديد، نعم، ليستوعب النمو الهائل في السياح كركيزة أساسية في محور الاقتصاد 100%. هذا بالنسبة للمطار. والمياه، تحلية المياه. يشتكون كثير أهالي عسير من بالذات فترة الصيف لما يجون السياح، صح، يصير في انقطاعات في المياه وتحديات. طامرك عندك أنت 340 ألف بيت في عسير، يجيهم يوميا 330 ألف متر مكعب من المياه، زيد ونقص 330 ألف متر مكعب من المياه. هذا العدد قليل. أنت يبيلك 500 ألف متر مكعب عشان تغطي كل منطقة عسير، عندك عجز 170، غير المشاريع الجديدة اللي جاية. فبدأنا ننسق مع المؤسسة العامة تحت المياه اللي شغلهم أيضا مميز. وبقول لك مميز يعني مميز على الأقل فيما يختص بالمشروع هذا اللي أنا أتكلم عنه تحديدا. يعني كان عندهم عوائق لما بدينا في 2019 ننسق مع كل الجهات هذه بشكل موازي مع بناء الاستراتيجية. قالوا عندنا عوائق، يعني عوائق كيف في خطين، واحد حيروح من تامة لمحايل باتجاه الشمال المجاردة، واحد يطلع للجبال فوق ويمشي على الجبال السرات. قلنا حنشتغل معاكم هيئة التطوير ونشتغل مع بعض كفريق ونحل مع بعض المشاكل. انحلت كل المشاكل. الآن انتهى مشروع الشقيق 3 لإيصال 600 ألف متر مكعب في عسير بدل 340 ألف. صار عندنا تغطية العجز وفائض. إذن يعني إن شاء الله خلال فترة قريبة حيعلن عن انتهاء هذا المشروع، وبالتالي تصبح مشكلة العجز في المياه صفر. الآن باقي شركة المياه كيف توصل المياه هذه إلى البيوت، عن طريق إما شبكة المياه أو عن طريق هذه شغالين عليها، بس النسب فيها لسه مبكرة لتغطية كل المنطقة. احنا كان أحد ضيوفنا محافظ المؤسسة العامة للتحلية، وكان يتكلم على قديش قممكم تعبتهم، لأنه عملية تحلية المياه ونقل المياه عكس الطبيعة، عكس الجاذبية، لين وصلوا لمراحل كانت يعني تقريبا 90 درجة. كان تحدي غير عادي. لكن خبر طيب إنه الآن المشروع تقول على وشك انتهاء أو انتهى. هو انتهى التحلية انتهت. هو قال عبد القادر قال لكم الشخصيات عبد الكريم نعم الشخصيات اللي اعتز بمعرفتها، قال تعبتنا نتيجة العوائق اللي واجهتهم اللي هي كلها انحلت بالتنسيق المشترك بين هيئة تطوير عسير وبينه. فالحمد لله على كل هذا بالنسبة للتحلية. وبالنسبة للصحة يعني كاني فهمت أنا أنه أبها كلها بكبرها ما فيها مستشفى عام. والمنطقة يعني بعض أهالي المنطقة في بعض القرى والمحافظات يمشون 50 كيلو 60 كيلو عشان يوصلون لأقرب مستشفى عام. وإيش أهم يعني التغييرات في الخدمات الصحية؟ واضح. أيضا وزارة الصحة من الجهات اللي علاقتنا فيها مميزة معها، وهعطيك الآن الأرقام والنتائج. عندنا 200 وكسور مركز رعاية أولية. قاعدين نحاول نخلق نماذج في المراكز الرعاية الأولية. حقيقة فكرة النماذج ودي أتكلم عنها شوية قبل ما أكمل الصحة. شوف، في 4 طرق إذا انعملت تحقق أي تغيير في أي مكان، بدونها صعب، على الأقل حسب مفهومي أنا. يمكن يكون في طرق ثانية
أفضل، أنا متأكد، اللي هي خلق القدوات سواء في الحجر أو البشر. إذا خلقت القدوات حتغير القناعات، إذا غيرت القناعات طور المهارات، إذا طورت المهارات حتحقق الإنجازات. لازم تخلق الموديل في البشر أو الحجر عشان تتغير القناعة. البشر واضح، شلون الحجر المبنى، طريق، إيش مكان. هالقدوات هي اللي غيرت التاريخ كله في حياتنا. يعني نموذج الملك عبد العزيز كقدوة في القرن اللي راح، توحيد هالبلد اللي الآن من البحر للبحر، واللي قد مساحة 6 دول أوروبية، والذي يتشرف في خدمة الحرمين. هالطريقة اللي انعملت هذه قدوة، المفروض احنا نستلهم منها هذا الأمر كيف ينعكس على حياتنا. قيادتنا الحالية كيف تبغى توصل بالمملكة من هذا المكان إلى مكان غير مسبوق في تاريخ الكون، مش بس في تاريخ هذه قدوة. فلو نرجع الحين للصحة، نبي نخلق في مراكز الرعاية الأولية نماذج في البشر والحجر عشان نبدأ من تحت، وقاعدين نشتغل على هذا الأساس. مستشفيات عندنا 38 مستشفى ما بين جيش وجامعة وقطاع خاص وقطاع عام. 38 مستشفى تتراوح مستشفياتها، نعم، مستوياتها، نعم، في 6 منها مرجعية، والباقي يعني مثلا 50 سرير وأقل. وزارة الصحة تراعي عند بناء مستشفيات تكون في مسافة محددة بين المستشفيات، ففي يعني يقول لك أروح 50 كيلو أو 60 كيلو، في معايير لهذا. هي مهم مسألة كذا عشوائية. رغم كذا قاعدين نعمل جهدنا إنه نطور من الخدمات الصحية في المنطقة. أبها ما فيها مستشفى، لا، فيها مستشفى عسير المركزي في قلب أبها، وخضع لتطوير كثير خلال السنتين الماضية. ففي مستشفى أبها الآن. الأهم كمان المدينة الطبية للجنوب. المدينة الطبية هذه اسمها مدينة الملك فيصل لإقليم الجنوب، تشمل عسير، جيزان، نجران، والباحة. فيها 15 تخصص، 1100 سرير تقريبا. لها خطة الحين، بس الناس يقولون هذا متعثرة. هذا متعثر، ما في كلام. وش السبب؟ لا أعلم. وش الحل؟ أنا أقول لك الحل الحين. عندك 4 مشاريع من 9 مركز التخصيص ماسكها: المطار، المدينة الطبية، الطريقان المحوريين اللي حتكلم عنه بعد شوي، وجزء من جامعة الملك خالد. مركز التخصيص اللي تحت قيادة وزير المالية، اللي الآن أعاد أعطاه يعني دفعة جديدة الوزير بحرصه. إجمالي المشاريع ال4 هذه تقريبا 15 بليون ريال. هيئة تطوير عسير بالتنسيق مع مركز التخصيص قاعد يتابعها بكل قوة. كل واحد من ال4 مشاريع الآن له خطة. المدينة الطبية اللي سألت عنها، أولا صار في 15 تخصص، ما كان محدد التخصصات، صار معروف إنها 1100 سرير، صار في جدول زمني الآن ماشيين عليه. والجدول الزمني متى يكتمل؟ لا أذكر الأرقام الآن، لكن ممكن أزودك فيها. لكن مبدئيا يبيله 2 لإكمال وثائق التخصيص وطرحه للمستثمر وبدء التنفيذ على الأرض. عظيم. طيب، على سياق التعثر أبو عبد العزيز، فيه عقبتين لاحظنا من رصدنا أنه فيها تعثر يتجاوز المعقول. يعني في عقبة شعار وعقبة طريق الملك عبد الله، 25 سنة 30 سنة تعثر، ورغم أنها محورية جدا. هذا جانب. بس في المقابل إذا بغيتوا تنجزون قدرتوا تنجزون. مثلا طريق العز حسب فهمي أنه انجز في 10 شهور. إيش اللي صار هنا وليش مو قاعد يصير هنا؟ أو إيش خارطة الطريق لهذا المشاريع المتعثرة؟ سؤال جميل، وإجابتي له حتوضح لك كيف العلاقة المميزة مع منظومة النقل. بداية خليني أقول لك وش هي العقبات. العقبات هي اللي تربط ما بين أعالي الجبال إلى أسفلها، سواء في الجبال السروات أو حتى في الجبال اللي في تهامة. في جبال في تهامة فيها عقبات أيضا. هذه شرايين محورية
يعني أعطيك ليش مهمة. أولا 80% من المدرسين اللي يدرسون في تهامة يجون من فوق من السرات، فيهمهم إنه هالطرق هذه تكون. العقبتين اللي تتكلم عنهم أو الطريقين، طريق إشعار اللي يربط ما بين أبها ومحايل في تهامة، فعلا هذه المدة اللي يعني هو قديم جدا وش قاعد والناس تعاني منه. هو ما في تعثر، هو المطلوب انه يستبدل الطريق او يكبر، لانه صمم على كثافة مرورية ما عاد هي موجودة الحين. فيا يتكبر يكون اوسع واسرع، يا ينشاف بديل. لما صار في استراتيجية عسير نشوف المنطقة ككل، قلنا لوزارة النقل خل نوائم استراتيجيتنا مع استراتيجيتكم عشان نشوف وين نحط المبالغ المتوفرة وكيف نقدر نخطط. لقينا انه هذه العقبة، عقبة إشعار، تكبيرها ما له معنى. حقول لك ليش بعد شوي، بس ممكن تحسينها وتطوير إجراءات السلامة فيها. والآن 14 كيلو اللي فوق اللي هم القمة لين السفح، بدت الحين المقاول بدأ يعمل إجراءات الصيانة، لكن من السفح إلى محايل حيكون مزدوج، لأنه فوق حيكون يكلف أكثر لو كان مزدوج. بس ما انحلت المشكلة كذا، الناس يبون طريق أفضل. عشان كذا قاعدين نعمل الحين طريق محوري، طريقين محوريين، وهم الطريقان المحوريان الوحيدان اللي نفذان اللي الآن تحت التخطيط على مستوى المملكة لأهميتهما. الأول يربط أبها، يعني المنطقة اللي فوق، بالساحل، والثاني اللي يربط أبها بجيزان، بحيث يكبر الطريق الساحلي منه 150 كيلو اللي في منطقة عسير. هالطريقين هذول إذا انعملوا خلاص صار الحين الناس يقدر يجي من قمة الجبل إلى، يعني توصل تحت إلى محايل، توصل إلى بارك، توصل إلى رجال، ما عاد أنت يعني تتفرع زي ما تبي، مو بلازم يوصلك المكان اللي أنت تبي. أنت تبي أوتوستراد يعني دولي يوصلك تحت ويكون على مستوى عالمي. وذلك حسب معايير وزارة النقل حيكون من أهم الطرق اللي حتنفذها وزارة النقل من تأسيسها. الآن طريق الملك عبد الله فعلا هذا له يعني الملك عبد الله يرحمه وضع حجر أساس من تقريبا يعني 24 سنة أو 25 سنة. هو يربط النماص بمحافظة المجاردة اللي تقابلها تحت، وفعلا واقف السنين هذه كلها. في 10 شهور الماضية بدينا نشتغل بقوة مع وزارة النقل لإزالة كل أسباب التعثر، وافتتح قبل شهر. افتتح الطريق الآن، طريق التوحيد انتهى خلاص خلال 10 شهور بعد توقف السنين هذه كلها. إذا وجدت الإرادة وجدت الطريق بكل مشاريع الدولة. طريق العز قصته أخرى. طريق العز يطول العمر هو اللي شفنا لك فيه فيديو مع المقاولين، صح؟ وش قصته؟ هذا يطول العمر رحت أزور المدن الحدودية ومنها الربوعة وكحلة، هالمدن الجميلة. ما في طريق يربط بينها وبين أقرب المدن لها، تقريبا حول 15 كيلو بين جبال وعرة وصعبة. فالناس يعانون، اللي للمستشفيات، المدارس، الدوام يكون الساعة 7، يطلعون من بيوتهم الساعة 3-4 الفجر، أمور يعني حقيقة. زرتهم، هذا يوريك كيف هقوتك بالقيادة. يعني أنت صار هقوتك بقائدك يعني عالية، ما تصنع لا، صار هقوتك بقائد ما في هقوة وما تدري وش ردة الفعل، ما تقدر تنطلق. فرحنا هناك وزرنا القبائل، شفنا طريق حقيقة صعب، ونتكلم احنا عن آلاف. صدق انه في الجانب الآخر في عمليات عسكرية دفاعية للدفاع عن المملكة أمام جهة أخرى. على كل حال عمليات عسكرية دفاعية للدفاع عن وطننا، يعني في حرب في الجهة الثانية، لكن اهتمام القيادة في كل نقطة، في كل قطرة تراب على حدود المملكة. خليني أحكي لك اللي صار وش. فقلنا للأهالي شوف حقوتك. لذلك الذي يقود الأمم الهقوة في الطيبة في قيادتك. قلنا للأهالي، احنا شفنا الطريق فعلا وعر يعني وطويل ومزعج، ولا تعتقدوا انه اللي صاير وراء الحدود هذا حيمنع الدولة من اتمام شيء عاجل. انا اوعدكم
أنه خلال شهر سنضع حجر الأساس لطريق هال 15 كيلو هذه كلها، وحيكون أفضل طريق في منطقة عسير من حيث الجودة. طبعا أنا كلمت الكلام هذا ولا أدري من وين الميزانية ولا أدري وين، لكن هقوتك في ذاك الموقع في ذاك المحل في ذيك اللحظة كان يتطلب هذا الأمر، وعارف وش قيادتي. رحنا استاذنت أمير المنطقة، كنت وقتها نائب أمير، قلت له ترى هذا الوضع، قال توكل. رحت الرياض، التقيت مع قيادات النقل، قلت ترى، قال بس هذا ما في له في الميزانية، وله يمكن يكلف حدود 30-35 مليون. قلت لازم يتنفذ الطريق، وبعد شهر لازم يحط حجر أساس. الظروف من كل الجهات تحتم هذا الأمر. على كل حال قالوا في طريق عندنا للسودة اللي يربط بين أبها والسودة، اللي هي في يعني طريق في وسط أبها، وحنا على مشارف صيف، في عندنا مبلغ مشابه محطوط لتطوير هذا الطريق عشان السياح، وتعرف طريق السودة دائما زحمة، صح، لازم يكبر ولازم يضبط. فما في عندنا وفي عندنا يعني نقدر نتصرف من هنا وهنا. قلت أنا أقول لكم الآن أتخذ قرار بصفتي نائب رئيس مجلس المنطقة، وبصفتي نائب رئيس نائب أمير المنطقة، ورئيس اللجنة التنفيذية في هيئة تطوير عسير، وبحكم الشراكة معكم. حقيقة وزارة النقل يعني هذه واحدة من ملامح التميز، وهقوتي في قيادتي. أنا عارف وش اللي في خاطر قائدك. ما أقول لك نية القائد هي إذا صار في وضوح في نوايا القائد، خلاص تتصرف على هالأساس، ونقل المبلغ إلى توقف طريق السودة، رغم أنه هذا اللي حيجينا العتب عليه، حيجينا عند أبها والسياح اللي ما سويتوا شيء، وكل سنة الطريق متأخر وكذا. نقل المبلغ إلى هناك، بعد شهر حطينا حجر الأساس أمام الأهالي للدولة عندما توعد تفي، بعد 10 شهور انتهى. في الافتتاح على طاري المقاولين طلبنا من كل مقاولين المنطقة، جهزنا لهم 6 أتوبيسات، مقاولين النقل، البلدية، كل مقاولين الكونستراكشن يعني اللي هي الأعمال التشييد والبناء، يجون يحضرون. وقفناهم كلهم، تقريبا كان حول 300 مقاول أو شيء. رحبنا فيهم، وقفناهم، قلت شوفوا هذه حدود المملكة، الجبال هذه اللي هناك، هذا الطريق، هذه صورة قبل 10 شهور، أنتم مشيتوا مع الحين شفتوا التنفيذ كيف. وهذه نية القيادة، أن تسوي الشيء بإتقان في كل بقاع المملكة، طالع في حدود المملكة. هذه وش حجتكم بعد اليوم من عدم الإتقان؟ علموني. اللي يتأخر منكم لسبب غير جذري ما يستدعي، إذا جذري نوقف معاه، الدولة توقف معاه، والدولة عندها أجهزة كيف تساعدك وتقومك من عثرتك. لكن إذا أسباب تتعلق بسوء تنظيم وسوء إهمال، ترى في أجهزة معينة في الدولة أنا سأحرص شخصيا على أنك تتابعك، لأنك قاعد تعطل مصالح المواطنين، وهذا غير مقبول. هذه اللي صار. أنا باقي عندي آخر سؤال في حكاية مواطن، وبعدها حنتقل بختم الحوار بسؤالين إذا سمحت لي. أتذكر أو أتوقع أنك أنت تدرك أهم سؤال أو أهم تحدي عند السياح اليوم لما يزوروا المنطقة، إيش هو؟ الإقامة، سكن. نعم. أسعارها وجودتها. متى تتوقع يصير عندي فرصة أني أقضي إجازتي في عسير ولا في أبها تحديدا بتكلفة مناسبة للطبقة المتوسطة، اللي اليوم صار عندهم خيارات خارج الحدود أرخص وأعلى جودة من اللي متاح هناك؟ ما في كلام. مش بس كذا، أنت لما تيجي بتسكن بأوتيل يبي لك التجربة اللي برا الأوتيل. صحيح. يعني مو جاي أنام بأوتيل ولا بس أشوف الهواء الطيب، يبي لي أستمتع. فهي كل هالمنظومة المتكاملة. سؤالك متى؟ صح؟ متى؟ نعم. أقدر أقول 2 من اليوم. 2 من اليوم. أقدر أقول مثلا نوفمبر، مش 20 اللي جاي، اللي بعده أتصور تبدأ تشوف ملامح منظومة الضيافة بدأت تظهر. يا رب. أنا اسمح لي أبو عبد العزيز أختم بسؤالين. السؤال الأول، كل هذه التطلعات والطموحات المهمة في الاقتصاد والإنسان والأرض، يعني هي فرص وتحديات في نفس الوقت،
إيش عوامل النجاح اللي تعتقد أنها بتساعدك حتى تحقق هذه التطلعات؟ سؤال حلو. تصور 4. بعطيك عناوينها وبعدين أفصل في كل واحدة. دعم القيادة، الفريق العاشق المحترف، دعم القطاع الخاص، ودعم المواطنين. دعم القيادة أنا أتكلم عن سيد الملك ولي العهد والمنظومة التي يقودونها. أنا هذا المقصود بالقيادة. وهذا الشيء حكيت لك قبل شوي في مرحلة التوجيه وفي مرحلة الاعتماد وفي مرحلة التدشين. لا نشعر لا نشعر إلا بهذا الدعم. من ناحية منظومة القيادة اللي تحت قيادة سمو يتفاوت الدعم، يتفاوت بين مثلا وزير وآخر، بين رئيس هيئة وأخرى، وهذا طبيعي. لكن بصفة عامة نشعر بها، وما اعتماد قمم وشيم إلا أكبر يعني وش أقول لك يعني. فهذا العنصر الأول دعم القيادة. 2 الفريق العاشق المحترف. أنا لا يهمني الفريق أتكلم الفريق الصغير اللي حولي، وأتكلم الفريق الأكبر في المنطقة. المنطقة كلها ستتحول إلى فريق عمل لما تنطلق المبادرات قريبا. في قطاع الإنسان عندنا 15 مبادرة، في قطاع الاقتصاد عندنا استثمر في عسير يمكن 27 رجل شركة جاية. في قطاع كل المبادرات هذه كلها حتشرك المجتمع كله. هذا المجتمع لابد يكون عاشق ويكون محترف. عاشق إنه زيك كذا، جايك وشوف فريقك اللي معاك، أنت تعشق هالعمل هذا، تجي بكل حب. أنا أبي هذا الشيء، مو بجاي عشان وظيفة، رغم الوظيفة مهمة، لكن ليس هذا محركك. والمحترف إنك تطور مهاراتك باستمرار. 3 القطاع الخاص اللي هو ممكن أساسي من الممكنات الاستراتيجية. علاقتنا مع رجال الأعمال، يعني أعطيك حاجتين في رجال الأعمال مثلا. سمعة المنطقة من حيث الاستثمار، كما قال لي أحد زملاء الوزراء اللي أكيد لما يشوفني الحين حيتذكر الكلمة اللي قال لي عليها، قال سمعة عسير مهي طيبة من ناحية جذب الاستثمار. وقال لك عن مشكلة الأراضي إيه؟ كجزء من تنفير المستثمرين. هذا صحيح. والشكاوى الكيدية والأشياء اللي من هالنوع، حكى لي كل شيء. في ثاني يوم ما كلفت المهمة، وقال كلمة حتى بالإنجليزي، قال perception حق عسير مرة مش كويس، انطباع عن عسير، استخدم الكلمة هذه. قال إذا ما هذه تغيرت ترى ما حتنجح. الكلمة في بالي لأني أعرف صدقه، ورجل الحقيقة يعني أنا ممكن أقول اسمه لكن ما ودي أقول، لأني يمكن ما يوديني أقول على كل حال. فيعني احتراما لهذا الشيء ما حقول اسمه، لكن فعلا هذا اللي حاصل. لما ألتقي برجال أعمال كثير عندهم قلق، فبدينا نشوف ليش القلق هذا ونحله بكل بساطة. عندك مرض، حل المرض وخلاص، ما يبي له سالفة طويلة. الآن مرض أسبابه كثير، ما حدخل بتفاصيله، بس أنا أقول لك إيش عملنا عشان نحل هذا المرض. عملنا لجنة اسمها لجنة إزالة تحديات رجال الأعمال، وعملناها في الأمارة برئاسة أحد المستشارين في الأمارة، وكل الجهات المعنية أعضاء فيها. وطلبت من زملائي وزير العدل، وزير البلديات، وزير التجارة، ال3 اللي أكن لهم كل التحية والاحترام، إذا ممكن وكلائهم يكونوا معي بهالفريق. وقلنا للرجال الأعمال تفضلوا علينا. تقدم لنا بحدود 25 مشكلة، كبار رجال الأعمال أتكلم في المنطقة وخارج المنطقة. اليوم نحل منها خلال 10 شهور 16 مشكلة 100% من ال 25. من 25 اللي لها 10 سنين، اللي 25 سنة، اللي 45 سنة. والباقي اللي ما تحلوا اللجنة هذه، تحلوا اللجنة اللي أعلى منها اللي برئاستي وفيها وكلاء الوزراء. إذا ما حلت هذه نرفع المقام الكريم، نقول له ترى هذا المقام الكريم والله العظيم يا عمر، يعني شو أقول لك، أنا أقول لك الصدق، يعني الشيء اللي أنا ألمسه
من كل خير، كل شيء فيه مصلحة المواطن لا يأتي إلا بالموافقة. أنا أقول لك يا شهادة للتاريخ على كل حال. إذا كانت مشكلة لا يمكن تنحل لأنها مرتبطة بمدري وشو، نبلغ رجل أعمال اللي يتفهمون. لما يحس إن هذه سبب من سمات أبناء بلدنا الأحباء، أنت خليك صادق معه في شرح الموضوع ويوقف معاك، أما لا تهمله. فهذه بدأت تغير إن شاء الله، بدأت تغير من سمعة، ولذلك بدأت الشركات الكبار تجي عندنا الحين في البايب لاين. عندنا 17 شركة جاية الآن تبي تستثمر في المنطقة، وهذا حيكبر أكثر كمان. واخر جزء اللي هو واخر عنصر هو دعم المواطنين. وش تنتظر من المواطنين؟ أنا أقول لك طال عمرك، أول شيء أشركوا في بناء الاستراتيجية. فهي استراتيجيتهم، هي تبعهم. ستعود بضاعتكم لكم. في البناء كنتم شركاء، وفي التنفيذ حتكونوا شركاء يا أيها العاشقون المحترفون. يعني مثلا أعطيك مثال إيش معنى كيف شكل أشكال المشاركة عشان تكون واضحة الصورة. خلينا نقول مثلا أروح القرية، وهذه جزء من نية القائد اللي سمعناه في الأساس، جزء من نية قائدنا الأمير محمد لما وجهني بتوجيه الملك اللي أعطيتك إياه في مرحلة التوجيه، جزء من فلسفة القيادة. زائد مقولة لعبد العزيز مؤسس البلاد لما كلف الأمير تركي بن ماضي في أمارة عسير، قال اهتم بكبار أهالي المنطقة وراعي مشاعرهم. عندي المقولة وحاط المقولة في كل مداخل الأمارة. إذن هذه نية المملكة من تأسيسها، إنها تكون تقدر الناس وتحب خشوم كبارهم وتعطف على صغارهم، ولذلك عبد العزيز اسمه حباب الخشوم. إذن هي فلسفة، عارف؟ فأعطيك مثال لهالفلسفة كيف حاولنا نطبقها في الواقع بطريقة حديثة. لو روح قرية مثلا، نقول الاجتماع العام يجب أن يبحث عام، والاجتماع الخاص يبحث خاص. إذا ما في اجتماع خاص يبحث عام، ولا في اجتماع عام يبحث خاص. كيف؟ خلينا نقول حاجتمع في القرية، لازم اللي يحضروا معانا كل فعاليات القرية، الشباب، شابات، المعلمين، معلمات، الأجهزة الحكومية، شيوخ القبائل، كل الفئات الذين يؤثروا في هذا المجتمع، أصحاب المصلحة كلهم. جدولي وطريقتك في الاجتماعات أبو عبد العزيز عجيبة. يعني شفت لكم اجتماع فوق سطح مشروع الإسكان، صح، حاطين يعني كراسيكم قاعدين تستعرضون. شفت لقائك مع الأمير محمد في زيارته للمنطقة، حاطينها على نفس الوادي، حاطين لوحكم قاعدين تشرحون. إيش فلسفتك في الأوت دور أو في اللقاءات اللي في موقع الحدث؟ هي فلسفة أجدادنا في تأسيس البلاد وفي من الناس إليهم. احنا عبد العزيز كان يقود الجيوش من الأمام، ما هو قاعد في غرفته 47 طلقة في جسمه. عبد العزيز عبد الرحمن يوحد المملكة. الأمير محمد الحين شغله في الميدان مع وزراءه. هذه فلسفة السعودية على كل حال، ليست. أصحاب المصلحة عندنا جدول. خلينا نقول المجلس البلدي يقعدون، المجلس البلدي يكون قاعد وكل هذول يسمعون الاجتماع ويشاركون في الحوار. يقومون المجلس المحلي، يقومون لجنة الشباب، يقومون اللي بعدهم، فالجميع يشارك في صنع مستقبل القرية. هذه الطريقة حسست الناس أنهم جزء من عملية صنع، ويصوتون على القرارات. ومش بس لقريتهم، أحيانا نطرح مواضيع تتعلق بمحافظة أخرى عشان يكون شغلنا عابر للقبائل وعابر للأماكن، لأن اسمها عسير. فهذه الأربع أشياء هي عوامل النجاح. الله يطول عمرك. عظيم. أنا مستمتع جدا أبو عبد العزيز، لكني مضطر أختم حتى يعني احتراما لوقتك بسؤال عن الوقت. في شيء أنت قلت كان في أسئلة من المواطنين. مرينا على أهمها كلها خلاص، اللي هي في موضوع المطار، موضوع المياه وغيره. أنت قلت الموعد 10:30، وبعدين المرافق أكد لنا أنك حتوصل 10:03. أنا نظرت ساعتي أول ما أنت نزلت من سيارتك كانت الساعة 10:19. ابنكم الله يحفظ الأمير عبد العزيز يقول لي أنك في مواعيد الغداء تقول لهم ترى الغداء الساعة 1500 بالطريقة العسكرية اللي هي 3 شارب. إيش قصتك مع الوقت وإيش سرك في الانضباط في الوقت رغم المشاغل اليوم نلاحظ أنها صارت
تمنع ناس أقل انشغالا منك أنهم يلتزموا بمواعيدهم. إيش قصتك وسرك مع الوقت؟ شوف، عشان نكون شراكة أنا وياك لازم نحترم بعض. أحد أول عناصر الاحترام إني أوفي بوعودي تجاهك. إذا وفيت بوعودي وعهودي باتجاهك هنخلق احترام، والاحترام هو أول شرط من شروط الشراكة أو التحالف. فلما أنا ألتقي مع حضرتك، أنا ماني قاعد ألتقي معك لشخصي، قاعد ألتقي معك من أجل مهمتي في عسير. لما ألتقي مع وزير أو ألتقي مع رئيس شركة أو مع مواطن في قريته، أنا ماني قاعد ألتقي معه ألتقي معه للمسؤولية التي كلفني فيها. فنخلق الشراكة تتحدد معالمها في البداية، وبعدين يقول لك إذا جيت قبل الموعد فأنت جيت في الموعد، إذا جيت على الموعد فأنت متأخر. أنا أبو عبد العزيز نشأت مع أسرتي وإحنا نصيف كل سنة على الأقل أسبوعين في أبها. الوالد اشترى في مجمع الزام الفلل اللي جنب بيتي. إيه صحيح. وفي أبها الجديدة كذلك كان في فلل، وكنا نصيف فيها فترات طويلة لين انفتحت الدنيا وصار السفر للخارج أسهل وأيسر ومتعدد، وصارت الخيارات كثيرة. فللأسف بعد 10 سنوات كل سنة نصيف في أبها، صرنا ما عاد نروح أبها، نسافر بعيد. بعد انقطاع يمكن حدود 15 سنة رجعت الأبها 2019 لأول مرة، بعد ما أقيم موسم السودة، وصار في أشياء ترجع الناس المنطقة. أكثر شيء يحزنني أبو عبد العزيز إن المناطق اللي نسافر لها في كثير من الخيارات والله أنها أقل من جودة الطبيعة اللي موجودة في السودة، لكنها تتميز بتعدد الخيارات، جودة الأسعار، جودة الخدمات. فآمال كبيرة جدا معلقة على أنكم إن شاء الله تعالى تنجحون في استعادة الجمهور اللي أوريدي موجود. وفي أتذكر في جبل كان اسمه جبل الكويتيين، طيب. كله ملاك كويتيين كانوا يعني يصيفون ويأخذون سياحة في عسير. فآمال كبيرة معلقة على هذه الاستراتيجية أنها إن شاء الله تعالى ترجع سياح المنطقة وترفع جودة حياة أهلها وتساهم في الناتج المحلي لين توصلون إن شاء الله لل10 مليون سائح. العبارة العربية تقول إذا وجدت الإرادة وجدت الطريقة. أنا أقول لك يوجد إرادة، وجد عدة طرق وليس طريقة واحدة. بالتوفيق إن شاء الله. شكرا أبو عبد العزيز، شرفتنا ونورتنا. شكرا يا تونو. الله يحييك. الله يخليك. شكرا أصدقاء سقراط، والشكر موصول أيضا لفريق العمل، وأخص منهم من الإعداد نواف المعتاز اللي على فكرة هو طالب جامعي انضم حديثا لفريق بودكاست سقراط، يقوم بعمل رائع معانا بالإضافة إلى دراسته الجامعية. ومن الإنتاج فهد القصير، من التصوير محمد الحجري وياسر آل غانم، من هندسة الصوت محمد الحسن، ومن التحرير أنس الخليل، وبإشراف عام ريهام الزعيبي. شكرا للراعي الرسمي مصرف الراجحي. هذا سقراط، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.